السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا ملكات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأحسن صحة وأفضل حال. أهلا وسهلا بكل ملكة جميلة دخلت عندي، شرفتني ونورتني وكترتني. مبسوطة جدا بدخولكم عندي، وإن شاء الله القناة تنال إعجابكم بإذن الله. عندي كتير لسه عاوزة أقدمه إن شاء الله بإذن الله مع بعض، كل حاجة تطلع. كل اللي بيحبوا تربية الطيور معايا هتلاقوا ده، لأن أنا غاوية وده بعمله بحب طبعا. وكمان إعادة تدوير، هنعمل حاجات بإذن الله هنعملها مع بعض. بصوا، كل حاجة موجودة في الأسواق، كل حاجة موجودة في أي جاليري، ممكن تشتري اللي انتي عاوزاه. بس الحاجة اللي بتبقى معمولة بحب دي بإيديكي، بصنع إيديكي، بتطلع حاجة تانية خالص. كل ما تبص لها بتنبهري بإن أنا ازاي قدرت أقدم ده، ازاي قدرت أعمل ده. كلنا قادرين نعمل كل حاجة لعلمكم، بنخترع كده من المستحيلات انجازات، وده طبعا بفضل اصرارنا على الشيء، فهيخلينا ننجح فيه ان شاء الله باذن الله. انا مؤمنه جدا ان اي حاجه احنا بنحتاج لها في حياتنا ممكن نتعلمها ونعملها بنفسنا، يعني من ابسط الحاجات لاكبر الحاجات. يعني حتى السعاده ممكن نوصل لها لو بطلنا نفكر في اللي ناقصنا وفكرنا بس في اللي معانا وفي ايدينا. الرضا والله العظيم يا بنات بيخلينا نشوف سبحان الله من الخيش حرير بجد. يعني انا واحده من الناس كنت بصوا بحلم كده، كنت بتمنى اليوم اللي افتح فيه قناه اصلا، ويبقى عندي بقى اسره، كبر اسره كده، واعمل عيله وبناتي ونحب بعض كده في الله. بجد والله كان عندي، يعني انا كان عندي هدف، والحمد لله باصراري هوصل له خطوه خطوه. بدعم بقى حبايبي اللي معايا، كل بنوتة جميلة دخلت عندي بتقولي كلمة حلوة، ممنونة ليكي جدا ومبسوطة جدا. شرفتيني بجد ونورتيني، وان شاء الله مع بعض هنعمل كل حاجة حلوة وعيلتنا هتكبر بيكم بإذن الله. وانا بقى بسعي واصراري الحلم اللي انا كنت بتمناه ان شاء الله هوصله معاكم. واخيرا بحب كل بنوتة اشتركت وانضمت لعيلتي وبقت اخت من اخواتي. فيلا بقى كده، كل اللي ما اشتركش اشتركوا في القناه، وشكرا لاي حد بيشجعني حتى ولو بكلمه حلوه. شكرا لكل صدفه جميله جمعتني بكل بنوته جميله وبناس جميله زيكم. وفي المقدمه طبعا بشكر دودي جدا، ربنا يكرمك يا حبيبه قلبي، يا رب يرزقك ويوسع رزقك كمان وكمان، ويبارك لك في عيلتك الصغننه وعيلتك الكبيره. اللهم بارك، ربنا يحمي لك عيلتك يا رب، ويحمي لك ولادك وزوجك وحياتك، ويبارك لك في كل خطوه حلوه انت بتعمليها. مبسوطه جدا يا دودي ان انا اتعرفت عليكي والله، وانتي من احب القنوات لقلبي من غير اي حاجه. والله انا بحبك لله، سبحان الله العظيم. من اول ما فتحتي قناتك اصلا، يعني انا كنت بجد عارفه اللي هو انا عايزه اعمل فيديو شكر ليكي، بس كده فيديو ليكي لوحدك. من اول ما فتحتي قناتك وانا متابعاكي، ومن متابعاتك القدام قوي قوي قوي. فيا رب العمر كله مع بعض، وعقبال كده ما توصلي للملايين مش مليون بس. ومتشكره جدا يا حبيبه قلبي ليكي. رغيت كتير جدا. فيلا بقى ندخل على الفيديو بتاعنا، نسمي الله ونستعين بالله ونصلي على الرسول. اللهم صلي وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. فضلا من كل جميلة دخلت عندي ونورتني، فضلا منك بس حطي لايك عشان الفيديو يتشاف ويوصل لأكبر عدد ممكن، وغيرك يستفيد. وقولي معايا: اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم أعني ولا تعن علي، اللهم انصرني ولا تنصر علي. اللهم آمين يا رب. يلا بقى اقول لكم انا بعمل ايه النهارده. مبدئيا كده انا كان اجازه جوزي النهارده، فقلنا بقى نفطر مع بعض. حضرت الفطار اللي شفته في بدايه الفيديو، كان عباره عن جبنه بطماطم عليها زيت زيتون وجبنه رومي ولانشون وزبده فول سوداني وعسل وطحينه وبيض. فحضرت الفطار بقى وفطرنا مع بعض، وكمان قمت اشوف ورايا ايه عشان كان جايلنا ضيوف مهمين النهارده، يعني صاحب زوجي ومراته. هتكلم عنهم بقى باخر الفيديو. انما دلوقتي انا كنت بعمل ايه؟ كنت بعمل ملوخيه وصينيه جلاش باللحمه. فالملوخيه كنت انا اصلا عندي شوربه لحمه، وحطيت فيها اللي هي سانشاين، اللي هي الملوخيه الجاهزه دي المجمده سانشاين. انا بحب السنبله، بصوا يا بنات بجد منتجات السنبله عامه في اي حاجه تحفه جدا، يعني جيبوها من غير تردد. فسانشاين دي اللي كانت موجوده عند فتح الله وقت ما كنت بجيب الحاجه بتاعتي فجبتها. فانا كانت عندي الشوربه، سقطت فيها الملوخيه وحطيت عليها، هي كده كده الشوربه عندي اصلا كانت عليها التوابل بتاعتها، بهارات يعني. حطيت برضو عليها شويه فلفل اسود
وكمان وانا حطها على النار حطيت مكعب ماجي مرقة دجاج وقلبتها فيها، وحطيت كمان حبة اسمه ايه 7 بهارات. انا دلوقتي بحط 7 بهارات وفلفل اسود وبابريكا، بس كده اقلبهم اهو. وطبعا ملحتها. اللحمة بقى عملتها، انا بحب احط مع اللحمة جزر، بحب احط معاها جزر مع البصل ساعة ما كنت بضرب يعني البصل مع الجزر. وحطيت التوابل فلفل اسود وملح وبابريكا وتوابل لحمة اللي هي بتاعت باب الشام، بس كده. وده طبعا دعكتهم مع بعض مع البصلايه. بصوا يا بنات انا مجنونه البوتاجاز لازم يكون قدامي عينيا نظيف، يعني حتى وانا بطبخ لو جيت طرطشه كده لا ما اقدرش، لازم امسحه. فبالنسبه للحمه حطيت عليها كل التوابل اللي قلت لكم عليها ودعكتها. وبعد كده قمت جايبه مكعبين زبده على النار في طاسه، ولما الزبده حمت شويه قمت حطيت اللحمه تاخد صدمه كده، وقعدت اقلبها شويه لحد ما اتفتتت معايا. وقمت حاطه عليها فلفلايه، كانت اخر فلفلايه عندي اصلا حاميه، وحبه طماطم، طماطمايه يعني طماطمايه متقطعه كده. وطبعا خدوا تشويحه كده مع الدبلو يعني مع اللحمه، وكده اتعصجت معايا. فدلوقتي بعمل الجلاش اهو. قسمت الجلاش نص ونص، بقيت احط ما بين كل طبقه مسحه سمنه بسيطه كده عشان ما يبقاش تقيل برضو، وحطيت اللحمه في النص ما بين الجلاش. دلوقتي بعمل بعشق الجلاش، يعني بعرفين اللي هو بعمل له جيب كده بحيث ان اللحمه ما تجيش في الجناب ولا تلزق. وكمان في النص فوق اللحمه حطيت جبنه موتزاريلا وجبنه تشيدر براحتكم، دي الخطوه دي بترجع لكم، بس احنا بنحب الجبن عشان كده بحط الجبن في اغلب الطواجن. ودلوقتي برضو على الوش اهو حطيت جبنه موتزاريلا وجبنه تشيدر. فدخلتها الفرن. لما الجبنه الجبنه اللي هي الموتزاريلا ابتدت تسيح شويه طلعتها، يعني قعدت بتاع مثلا هو الجلاش من الحاجات اللي ما بتغيبش خالص خالص اصلا. اصلا اللحمه كمان بتبقى متعصجه ومستويه يعتبر. فدلوقتي بعد ما الجبنه ساحت على الوش طلعت الجلاش عشان اسقيه الصينيه كوبايه لبن. حطيت على اللبن شعرت كده فلفل اسود وحبه ملح، وحطيتها دلوقتي على الكوبايه على الصينيه وهدخلها الفرن تاني. رجيتها كده بحيث ان الجلاش كله يتشرب من اللبن. دلوقتي الصينيه طلعت اهي، شوفوا قدامنا قمر ازاي. على فكره انا في خطوه انا قبل ما كنت ادخل الصينيه الفرن كنت مقطعه الجلاش، ودلوقتي اللي انا بعمله بمشي على التقطيع اللي انا مقطعاها اصلا. يعني بعد ما طلعت اهي بمشي على التقطيع. بصوا يا بنات انا حطيت كوبايه اللبن دي علشان الجلاش ما يبقاش ناشف معايا كده ويبقى جواه فيه طراوه كده، الجلاشه نفسها تبقى غنيه كده. فبصوا طالعه عامله ازاي، تحفه جدا بجد. جربوها بالطريقه دي تجنن. بصوا كل واحد له طريقه، يعني شفتوا الجبنه مسكت ازاي. بصوا هو كل واحد له طريقه. فيعني ويعتبر اغلب الطرق ممكن تكون قريبه من الطريقه دي، بس التكات بقى اللي هي في طريقه تعصيج اللحمه مثلا، في طريقه ترتيب الجلاش فوق مثلا جبنه كده، يعني ده الاختلاف. فبجد هتعجبكم. بصوا هيغير مفهومكم برضو، عشان في ناس ما تحبش الجلاش بيقولوا عليه تقيل. لا والله بالطريقه دي جربوه مش تقيل خالص. وقطعته معاكم اهو. هنا بقى احنا كان جالنا ضيوف، صاحب زوجي يعني ومراته لسه عرسين، ربنا يكملهم على خير يا رب. فانا عملت عصير مانجا وقدمت من موجود. كان عندنا فاكهه عنب وتين وصينيه بسبوسه بالبندق، كانت من عند الصعيد يعني. فحطيت دلوقتي عصير المانجا اهو. بصوا يا بنات انا بحب قوي قوي ضيوف، انا بحب اللي يدخل لي، يعني دايما ببقى مبسوطه جدا باليوم اللي اعرف ان جايلنا فيه ضيوف ده. ويا بقى لو عملت عزومه ببقى في قمه انشكاحي. اي نعم بتعب طبعا في العزومه انتوا عارفين، بس بيبقى تعب عارفين بفرحه، يعني تعب كده بانبساط، ببقى مبسوطه. فربنا يجعل بيوتنا دايما عامره يا رب كده بخير وفضله، ويجعل دايما كده زوارنا يكتروا ما يقلوش ابدا.
فهنا كنت عملت ايه بقى، كنت غاسله طبعا العنب والتين وسايباهم يتصفوا. فدلوقتي حطيت العنب اهو، حطيت التين وكمان العصير، وخلاص دلوقتي برضو هحط البسبوسه، هقطع لهم منها برضو. هي منها اللهم بارك العروسه حامل، ربنا يكملها على خير يا رب وتقوم بالسلامه. كان عندها املاح فممنوعه من المانجا فما شربتش. هنا انا عامله 3 بس، ليه؟ انا ما بشربش المانجا زي ما انا قايله لكم، ماليش فيها خالص. وكمان السكريات برضو بتوجعلي ضرسي، عشان عندي يعني من ساعه ما ولدت اللهم بارك سفيان وانا الضروس بقيت بشتكي منها، يعتبر عندي كذا ضرس محتاج يتحشي. فيعني بتجنب الحاجه اللي هي المسكره واللي ممكن تبوظ لي الدنيا، يعني تهيجلي ضروسي والتعب ده اللي هو يا رب ما حد يدوقه بجد. هنا كنت بقطع البسبوسه اهو. وكده خلاص هنقدم لضيوفنا من موجود. والفيديو النهارده يا مرات يكون خلص، يا رب ما كنتش تقيل عليكم، ما تكونوش زهقتوا من الكلام الكتير اللي قعدت اقوله. في نهايه الفيديو بتاعنا سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك ربنا واتوب